فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. الله الله الله. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. الله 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 الله. إن شاء الله. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. الله. واتقوا الله. سبحان الله. الله الله. اتقوا. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الله الله. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الله. وما تفعلوا من
خير يعلمه الله الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى الله واتقون يا أولي الألباب الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى الله واتقون يا أولي الألباب بسم الله الرحمن الرحيم الله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف صدق الله العظيم.